غورغول، زيارة الاطلاع والاستماع التي يؤديها رئيس الجمهورية لهذه المقاطعة والولاية بشكل عام. رئيس الجمهورية الآن سيستمع خلال هذه الزيارة لساكنة المحلية في اجتماع سيعقد الليلة بحول الله تعالى على مستوى مقاطعة مقامة. إذن هكذا مشاهدينا الكرام نتابع الاستعداد لاستقبال فخامة رئيس الجمهورية من مدرج مطار مقامة. الآن مستقبلي فخامة رئيس الجمهورية يصطفون استعدادا لاستقباله، ولولاية غورغول القادة العسكريون والأمنيون، نواب المقاطعة وبعض أعضاء الحكومة المرافقين لفخامة رئيس الجمهورية في زيارته هذه لولاية غورغول. إذن أربط اتصال بزميل الحافظ ليضعنا في صورة من قلب الحدث. اللي يساعدنا إذن مشاهدينا الكرام نتابع الآن وقائع وصول فخامة رئيس الجمهورية السيد محمد الشيخ الغزواني لمقاطعة مقامة. رئيس الجمهورية اتبع هذا النهج من هذه الزيارات لأنها تمكنه من الاستماع عن قرب والاطلاع على أوضاع ساكنة المحلية ومتابعة وضعية الجمهورية. يصافح والي غورغول السيد والي قائد المنطقة العسكرية السابعة العقيد عمر والسيدي وحاكم مقاطعة مقامة، وكذلك الوزراء الوزير الأمين العام للرئاسة مولاي محمد الأقضف، والوزير المكلف بالديوان الرئاسي الناني والشروقة، والوزير المستشار بالرئاسة عيسى يحيى، ووزير الداخلية محمد أحمد والمحمد الأمين، ووزيرة التربية هدى بنت باباه، ووزير الصحة محمد محمود والعلي محمود، ووزير الطاقة السيد محمد والخالد، وكذلك بعض المنتخبين من عمد ومنتخبين كانوا في استقبال فخامة رئيس الجمهورية السيد محمد. هذه المحطة الثانية هنا في مدينة مقامة. نعم، رئيس الجمهورية وصل الآن إلى هذه إذن مشاهدينا الكرام الآن نتابع وقائع وصول فخامة رئيس الجمهورية السيد محمد الشيخ الغزواني لمقاطعة مقامة، ثاني محطات زيارته لولاية غورغول. الشارع الذي ستسلكه السيارة التي تقر رئيس الجمهورية اصطفت ساكنة المحلية على جنباته ترحيبا واحتفاء بمقدم فخامة رئيس الجمهورية لمقاطعة مقامة. هذه الزيارة زيارة الاطلاع والاستماع التي انتهجها صاحب الفخامة تنفيذا لرؤيته الهادفة إلى القرب من المواطنين والاستماع لهم دون حواجب ولا حواجز، وهو نهج يتماشى مع سياسة رئيس الجمهورية الهادفة إلى التهدئة الوطنية والقرب من المواطنين والتفاعل الحي والمباشر معهم والاستماع لآمالهم وطموحاتهم وتطلعاتهم حتى وملاحظاتهم وتحدياتهم، لأن ذلك من طبيعة النفس البشرية والعمل البشري بشكل عام. لا بد أن تبقى هناك نواقص بحاجة لسد الخلل وللتلافي. رئيس الجمهورية الآن يصل مقاطعة مقامة بولاية غورغول، وهي ثاني محطات زيارته هذه. كان فخامة رئيس الجمهورية محطة ترحاب من الساكنة المحلية على مستوى مقاطعة كيهيدي، حيث كان فخامة رئيس الجمهورية محطة ترحاب من مقاطعة كيهيدي مساء أمس، حيث ترأس مهرجانا شعبيا بالمقاطعة عاصمة الولاية. بعد ذلك عقد اجتماعا مفتوحا بأطر ووجهاء ومنتخبي الولاية
استمع خلاله لمداخلاتهم وطموحاتهم وتحدياتهم، ورد عليها بشيء من المكاشفة والصراحة. الآن مشاهدينا الكرام نتابع على الشاشة المواطنين وقد اصطفوا على جنبات الطريق الرابط بين المطار والمدينة. أحيل الاتصال إلى الزميل مختار قي ليجعلنا في الصورة، وبعد ذلك زميل سعيد حبيب. زميل مختار قي، يمكنك أن تضع الزملاء والمشاهدين في صورة هذا الاحتفال الكبير الذي تحتضنه مدينة مقامة، وهذا الشارع الرئيسي الذي امتلأ بالمواطنين المرحبين والمستقبلين لفخامة رئيس الجمهورية. زميل مختار قي. طيب إذا نحن نواصل معكم هذه المواكبة عبر الصورة والصوت مباشرة من قلب مدينة مقامة، عاصمة بلدية مقامة، مقاطعة مقامة ببلدياتها 8، والتي احتشد سكانها اليوم على جنبات الطريق احتفالا بهذه الزيارة وترحيبا بها. وهم جاءوا على الرغم من أنهم تركوا مشاغلهم ومزارعهم وحقولهم، وجاءوا لتلبية نداء الضمير وتلبية نداء رد الجميل لفخامة رئيس الجمهورية السيد محمد الشيخ الغزواني، الذي منحهم كثيرا من الاهتمام، والذي استطاع خلال السنوات القليلة الماضية أن يعمل على تحسين من الوضعية الاجتماعية والاقتصادية والتنموية لمناطقهم، وتضامن معهم عندما كانت الحاجة إلى التضامن مطلوبة، فجاءهم بعناوين التضامن وعناوين المؤازرة. وتم خلال هذه الفترات التي تعرضوا فيها للفيضانات تم تسوية مجمل المشكلات والتحديات التي سببتها التغيرات المناخية والبيئية، والتي جعلت بعضهم ينزح عن أماكنهم الأصلية بسبب السيول، وتم تسوية ذلك من خلال برامج حكومية واسعة لإعادة توطين هؤلاء في مناطق آمنة تبتعد قليلا عن مجرى النهر وتبتعد عن حواف المناطق التي دائما ما تحصل فيها سيول جارفة. كذلك السكان هنا يريدون أن يعبروا عن امتنانهم لرئيس الجمهورية على ما خصهم به من عناية طوال السنوات القليلة الماضية، وكيف أن معظم القرارات الكبرى تتخذ من هذه المنطقة، من هذه الولاية، ويتم استهدافها بزيارات مثل هذه الزيارة. ولعل هذا الخطاب الذي قدم فيه فخامة رئيس الجمهورية رؤية يعني مؤصلة لمدى ومعنى المواطنة، حين أكد أن المواطن والمواطنة هي عنوان المرحلة المقبلة، وذلك من خلال العمل على تجاوز كل الخلافات وكل الرؤى الشخصية والمصالح الشخصية الضيقة من أجل النهوض ومن أجل الإقلاع ومن أجل العمل بشكل أفضل للمستقبل. هذه المقاربة هي المقاربة التي تنطلق اليوم من ولاية غورغول، والتي تؤسس لعملية من الشراكة، عملية من التشاور، ليس فقط من أجل تنمية المناطق في ولاية غورغول، ولكن أيضا من أجل وضع خريطة طريق وبرنامج تنموي شامل يكون لكل مواطن فيه رأي، ولكل حزب فيه مكانة، ولكل أيضا لكل الموريتانيين فيه رؤية. إذن رئيس الجمهورية في هذه اللحظات موكب رئيس الجمهورية يشق الشارع الرئيسي الطويل بضعة أميال يصطف عليها الآلاف من سكان هذه المدينة وهذه المقاطعة، وهم يلوحون بأيديهم ويضربون الدفوف فرحا وابتهاجا، ويرفعون الشعارات واللافتات التي ملئت بعبارات الامتنان والترحيب. يحاولون من خلال هذه المشاهد أن يعبروا بصدق وعفوية عن سعادة بهذه الزيارة، وعن استعدادهم كما قال لنا كثير منهم لتبني خطاب كي هيدي أمس، خطاب المواطنة الناصعة التي تسعى إلى جعل الموريتاني جميعا في صف واحد،
ومن أجل هدف واحد هو مستقبل البلد في أمن واستقرار. سنواصل معكم هذه المواكبة، وسنحاول في كل مرة أن نضعكم في جانب من الصورة لتكونوا على بينة بهذا المشهد التضامني الاحتفالي في مدينة مقامة. يعني مختار جاي يحاول الاتصال بزميل مختار جاي. شكرا سعيد حبيب. أربط الاتصال بزميل مختار جاي ليجعلنا إذا الزميلة فاطمة إذا كانت جاهزة لتضعنا في الصورة من جانبها. إذا مشاهدينا الكرام، هكذا نتابع على الشاشة وقائع وصول فخامة رئيس الجمهورية السيد محمد بن الشيخ الغزواني لمقاطعة مقامة، ثاني محطته في زيارة هذه لولاية غورغول، زيارة الاستماع والاطلاع التي وجهها لولاية غورغول في هذه اللحظات. هذا النهج ونهج الاستماع والاطلاع عن قرب taw kadi e wondude kadi otoji goɗɗi ɗiɗan otoji noon taw ko to banggue ndemka gam tiguirigui escortude taw kadi hoorel doleji ɗi Mouhamadou Cheikh Rasmani ɗo e nder wuuro Maqama moni kala kadi holliri tiguirigui weltare mum e gulali mum tiguirigui e hollirde kadi pellital mum gam tiguiri jaɓɓade hoorajureji ɗi Mouhamadou Cheikh Al Ghazouani. Joni otoji naati wuuro ngo hana nittini taw kadi gam yidde salmodirde kadi moni kala ummima nana kadi wulla ngam tiguirigui hollirde yidde munen e pellital munen kadi ngam jaɓɓade hoorede leydi ndi. شكرا جزيلا. طبعا هذه طلائع الموكب الرئاسي تدخل مدينة مقامة وسط أجواء من الفرح والابتهاج، حيث يحرص السكان هنا على تحية هذا الموكب الذي يصل والذي سيذهب في البداية إلى مقر الإقامة. بعد ذلك سيلتقي فخامة رئيس الجمهورية بالمواطنين وبممثليهم باجتماع صريح. إذا رئيس الجمهورية يحييهم هذه المرة من على السيارة الرئاسية التي تقله في جو تلتحم فيه القمة بالقاعدة وترفرف فيه أعلام الترحيب وأعلام النصر والابتهاج في يوم تاريخي تشهد مدينة مقامة، حيث يحيي رئيس الجمهورية مستقبليه بينما يتبادلون معه التحية والزغاريد والطبول التي تشكل في الحقيقة ملمحا ثقافيا تراثيا يعبر من خلاله السكان دائما عن فرحهم واستقبالهم بالضيوف. إذا مشاهدينا الكرام، هكذا نتابع وقائع وصول فخامة رئيس الجمهورية مقاطعة مقامة. الآن فخامة رئيس الجمهورية يحيي مستقبليه من ساكنة مقاطعة مقامة عبر الشارع الرابط بين المطار ومقر إقامته. فخامة رئيس الجمهورية يحيي ساكنة المحلية التي رفعت لافتات الترحاب والاحتفاء بمقدم فخامة رئيس الجمهورية. جاءهم ليستمع إليهم عن قرب وليطلع على واقعهم وتحدياتهم وليحاورهم فيما يطمحون إليه وما يودون من حكومتهم ورئيسهم. إذن هذه السياسة هي سياسة فخامة رئيس الجمهورية التي انتهجها منذ وصوله إلى السلطة، سياسة التهدئة السياسية والقرب من المواطنين والاستماع لهم عن قرب دون وسيط. بدأ هذا النهج منذ فترة، وما بدأ زيارات لولاياتنا الداخلية بذلك الغرض، وعقد لقاءات متعددة مع الساكنة المحلية. وفي تطور جديد لهذا النهج المستمر زار فخامته ولاية الحوض الشرقي وزار مقاطعة 8 وخاطب مواطنيها وساكنتها بشكل مباشر،
واستمع لمطالبهم وتحدياتهم وأمالهم. ها هو اليوم يزور مقاطعة غرغل وفاء لذلك التوجه وتلك السياسة، سياسة القرب من المواطنين والاستماع لهم عن قرب. أعود إلى زميل سعيد حبيب. الذي شارك فيه الشباب وشارك فيه الكبار وشارك فيه الشيوخ، وكذلك شاركت فيه الخيول الإفريقية ذات الميزات الخاصة، خيول النهر أيضا التي اعتلاها فرسان صادقون في مشاعرهم، متحفزون للقاء رئيس الجمهورية وللاحتفال به في هذا الجو الذي شكل اليوم ملمحا تاريخيا ستحتفظ به الذاكرة في مدينة مقامة عن زيارة رئيس الجمهورية هذه التاريخية، عن هذا المشهد التضامني القوي الذي عكسته هذه الجموع التي جاءت من كل حدب وصوب في من بلديات مقامة الثمان، والتي شاركت بكل أطيافها، شاركت من خلال مشاهد الاحتفال، من خلال الاحتفالات والشعارات، من خلال مظاهر الفرح التي شكلتها اللافتات وشكلتها أيضا العروض الفلكلورية التي هي علامة فرح وعلامة تعبير عن مكنون ما في نفوس هؤلاء تجاه فخامة رئيس الجمهورية. إذن مشاهدي الكرام، ما زلنا معكم في هذا الجو الاحتفالي الممتد والمتواصل، والذي أيضا تدخل فيه الخيول مضمار الفرح ومضمار المنافسة، أيضا على منافسة على التعبير عن الفرح. خيول يعتلوها شباب ويعتليها رجال، يعتليها على الصح رجال يلبسون الفضفاضات التقليدية ويأخذون أحزمة على طريقة ركوب الفرسان التقليدية. إذن هذا هو المشهد، بينما السيارات هي الأخرى تدخل في هذا المضمار، والمواطنون العابرون على أرجلهم وأقدامهم. زميل سعدنا. شكرا جزيلا لك سعيد والحبيب. مشاهدينا الكرام، هكذا نتابع وقائع وصول فخامة رئيس الجمهورية السيد محمد شيخ الغزواني لمقاطعة مقامة. شكرا جزيلا لك سعيد، شكرا جزيلا لزملائنا من الميدان، جعلونا في الصورة بصفة مباشرة، جعلونا في صورة الاستقبال الكبير الذي خصته ساكنة مقاطعة مقامة لفخامة رئيس الجمهورية السيد محمد الشيخ الغزواني. جعلونا نعيش معهم هذه اللحظة كما جعلونا نعيش أجواء الولاية بشكل عام، وهي تستقبل رئيس الجمهورية ضمن هذه الزيارة، زيارة الاستماع والاطلاع، حيث تابعنا قصصا صحفية جميلة ومقابلات عفوية مع ساكنة المحلية استطلع الزملاء خلالها آراءهم حول هذه الزيارة وحاوروهم حول واقعهم التنموي وتحدياتهم التنموية. مشاهدينا الكرام، تغطياتنا مستمرة لوقائع زيارة فخامة رئيس الجمهورية لولاية غرغل، هذه زيارة الاستماع والاطلاع التي يؤديها لهذه الولاية الهامة والتي تحظى باهتمام كبير ضمن برنامجه طموحي للوطن. إلى أن نلقاكم في جزء آخر من أجزاء هذه التغطية المباشرة والمفتوحة على مدار هذه الأيام التي يزور فيها فخامة رئيس الجمهورية ولاية غرغل. إلى أن نلقاكم في تغطية أخرى. أشكر باسمكم زملائي من الميدان والزملاء هنا من استديوهاتنا المركزية، وأوصل لكم الشكر على حسن المتابعة والإصغاء، وأترككم في رعاية الله وحفظه.